كيفكن؟ اليوم بهيدا الفيديو نحن ما رح نحكي عن موضوع معين مثل العادة. اليوم أنا رح أعلمكن شي جديد، أو رح أعلمكن كيف تستعملوا فعل to like. أوكي، هلأ رح أخبركن إنه هيدا الفعل شوي صعب بالعربي لأنه نحن بنستعمله بطريقة مختلفة. أوكي، وليش قررت أعمل هيدا الفيديو؟ لأنه في كتير تلاميذ، أو مش بس تلاميذ، في كتير ناس هون على اليوتيوب عندي دايما بيكتبولي بالتعليقات شي غلط. يعني دايما تلاميذ بيعملوا هيدي الغلطة وما بيعرفوا شو لازم يقولوا أو شو لازم يستعملوا. أوكي، فرح نحكي نحن عن هيدا الفعل، عن verb to like كيف بنستعمله، ورح نحكي كمان عن الverb to love كمان كيف بنستعمله. أوكي، إذا أنتوا عم تشوفوني لأول مرة، أنا مها، وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يتعلموا شي جديد بطريقة كتير حلوة وكتير سهلة. تمام؟ فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي رح نبلش بالverb to love لأنه هو أسهل شوي أو أسهل بكتير من الفعل التاني الverb to like يلي رح نشوفه بعد شوي. أوكي، يمكن أنتوا بتعرفوا already كيف لازم تستعملوا هيدا الفعل، بس لازم تعرفوا إنه في شوية فرق بين العربي وبين الإنجليزي. أوكي، يعني مثلا نحن لما نقول أنا بحب، يعني ما عم نحكي عن شي صار هلا، او ما عم نحكي عن شي مؤقت. لما نقول انا بحب يعني عادة عم نحكي بشكل عام، بشكل عام عم نحكي عن شي حقيقي او شي ثابت. يعني مثلا انا بحب الشتاء، او انا ما بحب الصيف. اوكي، لما اكون عم بحكي عن شي ثابت او عن حقيقة او عم بحكي بشكل عام، ايه بستعمل هيدا الفعل. واكيد فيي استعمله كمان مع الاشخاص. انا بحب جوزي، انا بحب اصحابي، انا بحب ابني، اكيد. اوكي، نحن هيك بنستعمل هيدا الفعل. بالانجليزي اوقات بيقولوا مثلا إذا شخص كان بمحل تياب وشاف شي حلو، فستان مثلا، أوكي، بيقولوا إنه واو I love this dress. بس نحن بالعربي ما فينا نقول أنا بحب هيدا الفستان. أوكي، إذا بتتذكروا أنا خبرتكم إنه ما لازم أبدا تعملوا ترجمة من لغة للغة، لأنه هيدي الطريقة مش منيحة وأكيد رح تقولوا شي غلط. ليش؟ لأنه نحن إذا منقول أنا بحب هيدا الفستان، يعني بشكل عام، بشكل عام أنا كتير بحب هيدا الفستان. مثلا عندي فستان من زمان وأنا كتير بحبه، هيدا هو المعنى. بس ما في يقول إذا شفت فستان بمحل لأول مرة بحياتي، ما في يقول أنا بحب هيدا الفستان. ما بتزبط، يعني مش كتير منطقية قول أنا بحب هيدا الفستان. فشو لازم نقول بهيدا الحالة؟ بنقول واو كتير حبيت هيدا الفستان، كتير حبيت هيدا الفستان. يعني نحن بنستعمل صيغة الماضي، بنقول حبيت هيدا الفستان. ليش؟ لأنه يعني كأنه لما شفت هيدا الفستان هلأ، يعني من دقيقة، كتير حبيته، حسيت انه حلو. اوكي، فينا نقول هيك، فينا نقول كتير حبيت هيدا الفستان، بدي جربه. تمام، بس ما بقول ابدا انا بحب هيدا الفستان مثل ما بنقول بالانجليزي. اوكي، وانا صراحة من وين اجتني الفكرة انه اعمل هيدا الفيديو؟ لانه كتير اوقات بشوف التلاميذ عم يستعملوا هيدا الفعل بطريقة غلط، ودايما لما يكتبوا لي شي بالتعليقات بيستعملوا هيدا الفعل بطريقة غلط.
يعني اوقات بيقولوا لي واو انا كتير بحب هيدا الفيديو، وانا يعني بكون حاطة هيدا الفيديو من 5 دقايق، وهن دغري بيكتبوا انا بحب هيدا الفيديو. فمش كتير منطقية بالعربي. اوكي، هن لازم يقولوا كتير حبيت هيدا الفيديو، يعني لما حضرت هيدا الفيديو او لما سمعت هيدا البودكاست حبيته. فينا نقول هيك. اوكي، هلا فيكم تقولوا انا بحب فيديوهاتك يا مها، كتير بحب فيديوهاتك، او كتير بحب الفيديوهات تبعك. فينا نقول هيك لانه هيدي الجملة يعني بشكل عام انا بحب فيديوهاتك، يعني بحب الفيديوهات يلي انت بتعمليهم. هيدي اوكي، هيدي منطقية اكيد ومزبوطة. وانا كتير بنبسط لما اقرا هيك جملة او لما اشوف هيك تعليق. كتير بحب المحتوى تبعك، كتير بحب فيديوهاتك، كتير بحب البودكاست يلي بتعمليه، او كتير بحب الدروس يلي بتعطيها. اوكي، فاذا انتو كنتوا عم تحكوا عن فيديو معين او عم تحكوا عن درس معين، وبدكم تقولوا انه انتم انبسطتوا بهيدا الفيديو او انبسطتوا بهيدا الدرس، تعلمتوا شي جديد، احسن تقولوا كتير حبيت هيدا الدرس او كتير حبيت هيدا الفيديو. اوكي، اكيد فيكن تقولوا بحب، بس اذا كان المعنى بشكل عام انا بحب هيدا الفيديو، يعني انا بحب اسمع او انا بحب احضر هيدا الفيديو دايما. اوكي، هيك فينا نقول. عرفتوا شو الفرق بين انا بحب وبين انا حبيت؟ اوكي، هذه هي الفكرة. وهلأ وصلنا للجزء الثاني من الفيديو، الفعل الثاني يلي هو verb to like، يلي هو شوي صعب. ليش؟ لأنه الطريقة يلي بنستعمل فيها هيدا الفعل مختلفة كتير، وهي بالعكس. هلأ رح اشرح لكم ليش بالعكس. لأنه نحنا بنعرف انه لما بدنا نستعمل الverb to love بنقول انا بحب الشتا. اوكي، او انا بحب هيدا الطقس. اوكي، هلا اذا بدي استعمل verb to like اكيد بقدر، بس شو لازم اقول؟ لازم اقول بالعكس، يعني لازم اقول هيدا الطقس كتير بيعجبني انا. اوكي، يعني كأنه عم اقول انه الانطباع يلي بيعمله هيدا الطقس علي أنا هو منيح. يعني كأنه عم قول أنا I am impressed with this weather or by this weather. أوكي، يعني هي بالعكس، يعني نحنا دايما بنستعمل هيدا الفعل وكأنه we conjugate this verb with the object not with the subject. أوكي، يعني ما بقدر إنه أقول ما بقدر أقول غير هيك، يعني لازم أقول هيدا الطقس، هيدا الأوبجكت. يعني أنا كأنه أقول أنا بحب هيدا الطقس، فشو هو الأوبجكت؟ طقس. طقس هو يعجبني وأنا I become the object. أوكي، ما بعرف إذا فهمتوها لأنه هي بالعكس، يعني بالعكس كليا. مش مثل الفيربس يلي بنستعملهم عادة بنبلش بالسبجكت وبعدين بنحط الفيرب وبعدين بنحط الاوبجكت. هون بالعكس. اوكي، رح اعطيكم هلا اكيد امثلة لتقدروا تفهموا كيف بنستعمل هيدا الفعل. بس قبل ما اعطيكم الامثلة او قبل ما نشوف الجمل، لازم قلكم انه لانه هيدا الفعل هو it's conjugated with the object، فأنا ممكن شوفه أو ممكن لاقيه بثلاث أشكال عادة. يعني أكترية الأوقات له 3 أشكال. ليش؟ لأنه حسب أنا عن شو عم بحكي. مثلا إذا أنا عم بحكي عن الطقس، هيدي كلمة مذكر، شو بقول؟ هو بيعجبني، فأنا كأنه بعمل conjugation لهيدا الفعل مع هو. أوكي، بس بينما إذا أنا كنت عم بحكي عن شي مؤنث،
اوكي. مثلا هيدي الطريقة كتير بتعجبني. هون الفعل لازم نحن نعمل conjugation لهيدا الفعل، يعني لازم نصرف الفعل مع الكلمة المؤنث، ولازم نقول هي بتعجبني أنا. أوكي. وأكيد إذا عندي كلمة بالجمع كمان نفس الشيء، لازم أنا غير الفعل، لأنه لازم صرف الفعل مع هيدي الكلمة. مثلا هيدول الأغاني كتير بيعجبوني، هن الأغاني كتير بيعجبوني. أوكي. وأكيد لما أقول يعني شو المعنى هون، يعني هيدا النوع من الأغاني بيعجبني، يعني هيدول الأغاني الرايقة الهادية بيعجبوني مثلا. أوكي. وأكيد لما أقول هيدي الجملة أو لما أستعمل المضارع يعني الحاضر، يعني بشكل عام أنا بشكل عام بيعجبوني هيدول الأغاني، يعني بشكل عام أنا بحب هيدول الأغاني، بحب أسمع هيدول الأغاني، وبحب هيدا النوع من الأغاني. هيدا هو المعنى. أوكي. هلأ هون رح نشوف كيف بنستعمل هيدا الفعل بالماضي. ليش؟ لأنه نحن أكترية الأوقات نستعمله بالماضي. يعني إذا أنا كنت بمحل وشفت فستان وحبيت الفستان، مثل ما قلنا قبل شوي نفس الشي، كيف منقول نحن أنا حبيت بالماضي؟ يعني لما شفت الفستان حبيته. نفس الشي هون بنستعمل هيدا الفعل بالماضي وبنقول إنه أنا هيدا الفستان عجبني، هيدا الفستان عجبني. بستعمل نفس الفعل بس بالماضي. فيني اقول هيك، ونحن كتير منقول هيك، يعني عادة هيك منقول كتير عجبني هيدا الفستان، كتير عجبني هيدا القميص، او كتير عجبني هيدا الصف. كتير عجبني يعني كتير حبيته. اوكي. المعنى كتير قريب، يعني في شوية فرق بين كتير عجبني وكتير حبيته. المهم نفس الشي، حتى لو نحن عم نستعمل هيدا الفعل بالماضي كمان حسب نحن عن شو عم نحكي. إذا عم نحكي عن شي مذكر بنقول هو عجبني، وإذا نحن عم نحكي عن شي مؤنث بنقول هي عجبتني. مثلا كتير عجبتني هيدي الساعة. وإذا عم بحكي عن مجموعة، عن شي بالجمع، كتير عجبوني هيدول المعجنات. اوكي. كتير طيبين، نحن هيك بنقول كتير عجبوني، كتير طيبين، كتير عجبوني هيدول الورق عنب. اوكي. انا جربتهم، دقتهم، وحسيتهم كتير طيبين، فنحن بنقول حبيتهم، كتير عجبوني مثلا. عرفتوا شو الفرق؟ هلا صار فيكن انتو تستعملوا هيدول الافعال بطريقة مزبوطة. واذا انتو كان بدكن تحكوا عن شي معين، اوكي، يعني هلا عن شي، مثلا انتو هلا شفتوا شي وعجبكن، فيكن تقولوا عجبني هيدا الشي، او عجبتني هيدي الشغلة، او عجبوني هيدول الاشياء. اوكي. فيكن تقولوا مثلا عجبني كتير هيدا الفيديو، يعني هلا انتو حضرتوا الفيديو وحبيتوا الفيديو، نفس الشي كأنكن عم بتقولوا حبيت كتير هيدا الفيديو. يعني المعنى كتير قريب، بس ما بنقول بالحاضر بالمضارع انا بحب هيدا الفيديو، الا اذا المعنى هو بشكل عام. اذا بشكل عام اوكي مزبوط، فينا نقول بحب هيدا الفيديو، وفينا نقول هيدا الفيديو بيعجبني، يعني كأنه هيدا الشيء، هيدا حقيقة ثابتة. اوكي. فاذا بدكن هلا انتو تكتبوا لي شي عن هيدا الفيديو، فيكن تقولوا حبيت الفيديو كتير، حبيته، او فيكن تقولوا عجبني، كتير عجبني هيدا الفيديو، او كتير عجبتني طريقتك مثلا بالحكي، طريقتك بالشرح، عجبتني طريقتك كتير. اوكي. او عجبني اسلوبك، عجبني اسلوبك بالحكي، اسلوبك بالشرح، هو عجبني. اوكي.
فهلا انا صار بقدر لكم كمان بتمنى هيدا الفيديو هو يعجبكم، يعني بتمنى انه انتو تحبوا الفيديو، وبتمنى الفيديو يعجبكم. اوكي، يعني ان شاء الله الفيديو هو ياخد اعجابكم. اوكي، هذا هو المعنى. في عبارة بالفصحى انه بتمنى الفيديو ينال اعجابكم، بس مش ضروري تتعلموها، او انه اذا بتحبوا اكيد يعني كتير هذه الجملة او هذه العبارة كتير حلوة، واذا بتستعملوها يعني الناس رح يقولوا واو انتوا بتحكوا عربي بمستوى كتير منيح، بطريقة كتير منيحة. يعني الشخص يلي مش كتير متعلم او مش كتير بيقرأ يمكن ما يعرف هذه العبارة صراحة. يعني الشخص يلي هو بيحكي منيح باللغة العربية هو يلي رح يفهم هيدي العبارة. اوكي، مش كتير صعبة يعني اكيد، بس المستوى منيح. فيكن تقولوا انه في انا اقول بتمنى هيدا الفيديو ينال اعجابكم، يعني بياخد اعجابكم. يعني بطريقة كتير بسيطة وسهلة بتمنى هيدا الفيديو يعجبكم انتو، يعني بتمنى انتو تحبوا الفيديو طبعا. اوكي. حسيت حالي كتير حكيت كتير وعدت نفس الكلمات وعم بقول نفس الاشياء، بس انا عم جرب فسر لكم، عم جرب اشرح لكم كيف بنستعمل هيدا الفعل، لانه عن جد مش سهل، مش هين، انا بحسه صعب. وعلى فكرة نفس الشي بالروسي، باللغة الروسية كمان هن عندهم نفس الفعل يعني، وبيستعملوه بنفس الطريقة. و... وانا هون حسيت انه عن جد صعب، يعني انا معودة انه بلش انا بحب الفيديو كيف بدي استعمل فعل بالقلب، يعني بالعكس بدي اقول هو بيعجبني انا، فحسيتها صعبة شوي. وهون حسيت انه لازم اعمل فيديو عن هيدا الموضوع، لانه اكيد انه انتو كمان رح تلاقوا هيدا الفعل صعب. فهيدا كان كل شي. خبرونا اذا عندكم اسئلة بليز، وقولولي اذا بتحبوا تحضروا فيديو عن موضوع معين. اكتبولي انتو شو بتحبوا تحضروا، اكتبولي اقتراحاتكم، وانا كتير بحب اقرا تعليقاتكم دايما. وقبل ما اروح بدي اقول ميرسي لكل يلي عم يدعمونا على باتريون وعلى يوتيوب كمان، وانا كتير بقدر دعمكم لإلي. وانتوا اذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا الفيديو تبع كل البودكاست فيكم تروحوا على باتريون وتشتركوا، تكبسوا على اللينك. اوكي، فيلا بدكن شي، بتمنى نهاركم يكون حلو، وبشوفكم بفيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.